انا من العراق. طيب، ما بعد، بص، انا هنزل من الجولة دي يا جماعة بعد اذنكم. لا لا، ليش تنزل؟ شبي العراق؟ اوقف اوقف، ما راح تقدم الاساءة لك، هذا الفيديو يصور، عيب عليك، راح تقدم الاساءة لنفسك، ليش بي ليش تنزل؟ ايش في، ايش مال العراق؟ عشان انت شيعي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. من وين انتم؟ من وين؟ انا من الاردن واصلي بقول من لك يا العراق. عبدو، شغل حوالينا كده انا ما بحبهوش. بدكاش ريم معاك في ال team؟ عبدو. ريم. لا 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 لا، روقوا بقى، انا هلعب انا مع الاستاذ سيد، روقوا بقى انتوا لا. الاثنين. الشيخ سيد، الشيخ محمد. نعم. انت ما بتلعب مع بنات، واحنا انا وياك ما بنلعب مع بنات. انا تشاهد منكم، تشاهد منكم. ايش؟ تستمعون لهذا الشخص لا. البسيط. لا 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 لا، ثواني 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 بس، انت منين يا سيد؟ ثواني يا جماعة. انا من العراق. طيب، ما بعد، بص، انا هنزل من الجولة دي يا جماعة بعد اذنكم. لا لا، ليش تنزل؟ شبي العراق؟ اوقف اوقف، ما راح تقدم الاساءة لك، هذا الفيديو يصور، عيب عليك، راح تقدم الاساءة لنفسك، ليش بي ليش تنزل؟ ايش في، ايش مال العراق؟ عشان انت شيعي. بارك الله بيك، انت طيب، انا انا ما احبك. بلعبش مع شيعة. اوقف اوقف، انا احبك، خلنا الله على النبي جماعة، شوف. الله على النبي. شوف هاي، شوف شوف، صاحبي صاحبي. صلوا على النبي جماعة، صلوا على النبي. الله اكبر، هاي خدشه كبيرة. انت شنو اسمك؟ شنو اسمك؟ اسمي عبوده. عبود، عبود، انت طيب. الله يسعدك سيد. اسمع حبيبي، انا يعني اصغر من انه اتدخل في الاشياء هاي، عرفت لا. كيف؟ انت تدري ايش اريد منك؟ تدري ايش اريد منك؟ انت شريف، انت حليبك طاهر. شو اللي حليبي طاهر؟ بنعن شو اللي شو لا. يعني؟ يعني طاهر، انت اساسك طيب، يعني عندنا هاي مثل طيب يقول الاساس طيب وتربيته طيبة. الله ينذكر. يسعدك، وانت كمان حليبك طاهر حبيبي. عبوده عبوده، شوف هذا، شوف هسه ايش قد ماخذين على الفرد الشيعي نظره مو طيبة. شوف احنا اليوم المفروض هو الاخ حسن نزل من عندي، المفروض ينصر اخوته بغزة، اللي احنا واحد، انما المؤمنون اخوه، مكان ما يعديني انا. صح. انا اشهد لا اله الا الله واشهد محمد رسول الله. احنا اليوم احنا اخوه. اليوم المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص. انا ما يقلل من مقامه، لا بس هو قلل من مقامه من قال شيعي ونزل، اثبت جدارته. انا بالاحقيه، انا على طريق الحق واحمد الله وشكرا. طب بسألك محمد، سيد محمد، أنا نعم. اسمع، بأمور الدين بحبش أحكي لأنه أنا يعني علمي مش كثير في الدين، عرفت كيف؟ بس إنه بصلي والحمد لله. اسمع. نعم. بسألك سؤال، سمعت إنك بتسب زوجات الرسول. مو انا تدري ايش ردت عبوده؟ ردت ابين له، هو هذا ردت ابين له، مو هو مشوهين سمعتنا. انت تدري هذا عندنا بعقيدتنا، انت سالتني، هذا بعقيدتنا مرفوض رفض قاطب، ابد حرام، السب حرام. صحيح. هذا بعقيدتنا. تمام، بس أنت كنت تسب زوجات الرسول؟ لا، حرام، انا بعقيدتي، انا اليوم اذا جماعة، اسب شفتوا؟ اطلع من عبوده عبوده، عندي امام معصوم، تدري شنو يقول؟ ايه. السبابون ليس من شيعتنا، اللي يسب مو من عندنا. صحيح. متبرين من عنده. يعني هي زوجات الرسول، يعني اكيد الرسول، نبينا الرسول مش راح ياخذ مثلا اي حدا، عرفت كيف يا جماعة؟ احسن، لا لا، احنا سموه الاحد، سموه مو مقارنة، هي لوط خلاله مرة مو زينة، مو مقارنة، بس انا المقصد إيه. انا شو اقول؟ هذا السب احنا نريد، لا، لازم نوقف على الحقيقة عبوده. صحيح. هذا السب تدري وين السب؟ انا هسه اوجه رسالة عن طريقك، انت انسان شريف، اخ سني. الله يسعدك. اخ سني شريف. صحيح. اوجه رسالة من اخوي هذا، من هذا اخوي قدامي، خوش تبحث بكتبك، تكتب بالجوجل تلقى الاساءة بالكتب مالتك. تدري اكو حديث، انت بس اسمع، هذا ينطق على زوجة الرسول، انا بس اريد اسمع منك وانت شريف. تمام. انت احكي. شريف. اكو حديث ينطق على زوجة رسول محمد صلى الله عليه واله وسلم بهاي العبارة، تقبله؟ انت تقبله؟ انه سب او هيك؟ اي، اسمع. لا، اكيد لا، بالسب لا. مو بالسب، كون ذكره غير سب. كل الخير. كون سب، تحب بيدك وتحطه على قسطه. صحيح، راح نحط على تدري شو قصتك، صح. يقول بصحيح؟ اسمع، تدري شو يقول بالصحيح بخاري؟ عندكم بالكتب المصدر. ايه. اسمع صاحب عبودي، هاي خل توصل الرسالة لاخوتنا اللي احنا يقولون الشيعة، هاي رسالة نبرز ذممنا يا شيعه امير المؤمنين، واليوم تنصيب امير المؤمنين، احنا كشيعه نبرز ذممنا امام الله ورسوله من الاساءة الى زوجات طب سيد الرسول محمد. واعراضهن. سيد احنا ما محمد. نسيء عرض الرسول. اسمع اسمع. اسمع من عبوده، اسمع مني سيد وروح محمد. دقق وراي. عبوده. بدي اسالك سؤال وانت بتحكي، والله بس عشان ما انسى، بنسى انا. إيه. هسه ايام الرسول، هسه سؤال في بالي انا بدي اياك تجاوبني، انا ما بعرف، اعتبرني. شلون؟ ايام الرسول والصحابه، تمام؟ كان في سنة وشيعه وهيك؟ بسالك سؤال هسه اجى في بالي. عفي. سؤال. عفي عفي، انا راح ما اجاوبك. كان فيه، كان لا. بس هسه راح مسلم. اجاوبك، هسه راح اجاوبك. اليوم احنا شوف، هو الحوار اذا كان طيب، انسان واعي مثل عبود اليوم، واليوم الله طاع عقل يستلم، اذا كان الكلام واعي بيكون بلا تعصب، بلا تعصب وبلا كل تشدد. بني ادم بتحاسب عن نفسه يوم القيامه. لا لا، تدري شنو يا عبود؟ بلا تعصب وبلا تشدد، تسمع مني وتروح تدقق وراي، واخوتي اللي عندك السنة كلهم خي يدققون وراي، يدققون. هذا اللي انتم تقولون احنا نسيء الى زوجات الرسول وانتم تقصدون عائشه، خوش خوش وياي؟ خوش. انتم تقولون عندكم حديث بمن تروح تراجع وياي، اكتب اكتب هذا، حفظه حفظه، خاف تنساه، حفظه حفظه حفظه. ما هو بس صحيح يكون حديث البخاري. صحيح. المصدر المصدر المصدر، صحيح البخاري. الصفحة والرقم، رقم 300، خوش؟ تمام، خوش. حفظ، حفظوها، اتمنى تحفظونه. جماعة اصبر شوي. كان يأمرني شوف، فأتزر، رسول الله، عائشة تقول: كان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض. استغفر الله، مش فاهم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. تقبلون هذا الكلام على أعراضكم يا أخوتنا السنة؟ تقبلون هذا الكلام؟ سيد محمد، سيد محمد، بس وضح لي الحديث، بس ما فهمته لانه الصراحة. راح أعيد. كان الرسول محمد، عائشة تقول، ذكرت لك الصفحة. هذا الكلام ينقبل على انا بس اسال كل عاقل يقبله على عرضه، ما حد يقبله. كان الرسول محمد شوف، كان يأمرني فأتزر. شو يعني اعتذر؟ اردت اعدل نفسي، فيباشرني وانا حائض. كيف يعني؟ كيف؟ وضح هاي كمان شو؟ انا حائض، علي الحيض، والرسول محمد كان. يباشرني. الرسول محمد يباشرني. طب هذا محمد. مفهوم. طب محمد، اسالك سؤال يعني. انا بس عبوده عبوده. انت بتحب الرسول ولا لا؟ بدي اسالك سؤال. انا بخدمتك عبوده عبوده عبوده. حبيبي. مو انتم عبوده، هذا الكلام احنا كشيعه نرفض هذا الكلام قاطبا الرفض. هذا حديث اكيد مش صحيح. هذا تدري وين؟ تدري وين؟ موجود بافضل كتب عند اخوتنا السنه، افضل كتب، افضل كتب. بدي افهمك شغله، انا حكيت لك انا بعرفش في الدين كثير، تمام؟ بس انا يعني مستحيل اصدق انه الرسول عافيه. انا بس ردت اوصل لك عبوده، ردت اوصل لك الفكره، ردت اوصل لك الفكرة على المظلوميه، على المظلوميه عبوده، ردت اوصل لك الفكرة على المظلوميه. مو انت ايش قلت لي؟ قلت لي انتم تسيئون المن؟ جماعة جكتوني انتم. قلت لي انت قلت لي انت السب الصحابه، انا ردت اوصل لك الفكره، احنا ما عندنا اساءه، اخوان، الاساءة من كتبكم، اقتنعوا شوي، خلي عندك قناعه. احنا اليوم تدري بكتبنا شنو نقول؟ بكتبنا احنا عن عائشة تدري شنو نقول؟ ايه. عافيه، بارك الله بك. تقول عائشه: كنت جالسة في جوار ابي. قلت له: يا ابتاه، ماذا بك تحدق وتكثر النظر الى علي ابن ابي طالب؟ تسمع، يقول رد عليها فقال: والله اني سمعت رسول الله قال ان النظر الى علي عباده. حكينا على عائشة بشيء؟ ما حكينا، ما مسيناها، خو مدحناها. مدحناها. صحيح. اسمع سيد علي، انا سالتك سؤال بس ما جاوبتني عليه. انا راح حكيت لك اجاوبك، ما والله. انسى ما انسى ما انسى. تدري ايش قال لنا الرسول محمد على هدي الرسول محمد؟ ايه. تدري شنو قال؟ شنو قال؟ انت طيب عبود، اريدك تبحث، انت شريف. الله كل يسلمك. انسان، احنا كل احنا خطانين، انت هسه تسالنا، روح ابحث وراك، انا ما ابي شيء، ما ابي. الانسان باكر باكر كل انسان ينام بقبره، ما حد ينفعه. اه والله. اسالك بالله، اكو واحد ينفعك؟ لا والله، ما حدا بينفع، حتى هو ربنا بيعرف بالنيات، بس يعني انت لا، تدري قال ربنا؟ بيعرف في نياتك. تدري ايش قال ربنا؟ تدري ايش قال ربنا؟ قال: زينة الحياة الدنيا المال والبنون. وقال يوم لا والباقيات ينفع لا الصالحات. مال، قال يوم لا ينفع، شوف، يوم لا ينفع لا مال ولا بنون، يعني ما حد ينفع. صحيح. بس سيد محمد، يعني هسه أنا ليش جاوبت. احنا السنه، تمام؟ انتم بتحكوا السنه عنا، احنا ما عندنا في الاردن مثلا ما بنحكي احنا سنه، احنا بنحكي احنا مسلمين، اغلب البلدان نحكي مسلمين، مش سنه وشيعه وهيك. هاي منو اللي خلاها؟ تدري من اللي خلاها؟ مين؟ هسه انا راح اوصل لك الفكره. اولا خلوها في سبيل يشقون صف الاسلام ويسيطرون عليه. خلوا هاي الفكره في سبيل يشقون صف الاسلام ويسيطرون عليه، مثل ما هسه مسيطرين على اخوتنا بغزه وما حد يدافع عليهم. هاي النقطة، هاي النقطة راس سطر، هاي نقطة راس سطر. تقول لي بوقت الرسول، قلت انت قلت لي الشيعة، اسمع، تدري شنو؟ ما في شيعه وسنه. الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم، واريدك تبحث على هذا الحديث، هم تبحث عليه، الثقلين ابحث عليه. الله يستر. اذا الرسول محمد امرنا بامر نمشي به لو ما نمشي؟ اكيد، لانه الرسول لما يامرنا في إشي بينزل له وحي وبعدين بامرنا فيه، ما بيحكي إشي من راسه، وما هو الا وحي يوحى. رحمة الله على امك وابوك، انا احب الانسان الواعي، الواعي ما يتعب. الرسول محمد موجود بكل الكتب والحديث موثوق، قال اني تارك فيكم الثقلين. okay، شو الثقلين؟ اني احفظني وياي، اني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله واحد، كتاب الله، وعترتي اثنين، اهل بيتي ثلاثة، ما ان تمسكتم بهما لم تضلوا. وين هذا الحديث بالضبط؟ اسمع، وهم لم يفترقا حتى يرد علي الحوض، يعني هم ما يفترقون منا اليوم القيامة، أهل بيت وكتاب الله، أهل بيت وكتاب الله. زين، أنت هنا أنا أسألك بالله، إحنا الرسول محمد من نصحنا نتمسك بالكتاب وأهل بيته، نتمسك لو ما نتمسك؟ صح. غير هو هذا الواقع عبود. طيب، بس انا هسه سالتك على السؤال ولسه ما اخذت جواب صريح منه، يعني هو هذا جواب هو واضح. هذا الجواب، هو هذا الجواب اصلا، هذا الديدن هو هذا. طب زين، مثلا محمد، ليش ما تكون سني مثلا؟ سؤال. احنا وانا سني كان شنو؟ وانا سني. انت شيعي ولا سني؟ لا، سنة الرسول محمد، احنا نتبع السنة، سنة الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. هسه بسمع انهم بسبوا الصحابه وهيك، يعني استغفر الله. لا لا، هذا السب تدري اللي يسب منه؟ هذا يسب جهلة القوم. جهلة القوم يسبون، هذول يردون يفرقون ما بيننا. شوف، السب حرام. شوف، الله سبحانه وتعالى امرنا بكتابه، لا تسبوا الذين يدعون من دون، يعني انت المشرك لا تسبه، المشرك. الله اكبر. صحيح. مو صحيح؟ هذا السب اخواننا مع شديد الاسف ما قاعد يوصلون الفكره مثل ما هي، فانت يا عبوده اريدك تبحث اكثر، انا وياك. علي بن ابي طالب، علي بن ابي طالب، وهاي ايامه. هاي ايامه. من رجع الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم، انت ما المشكله ما قاعد يقررون كم صحيح. من رجع بالحج خوش؟ اه تمام، خوش. جمع الناس. سووا له شلون المنبر، تله صعد عليه. صعد علي بن ابي طالب بجنبه. صعده بصفه، كضه من ايده. رفع ايده اللي فوق. قال انا شوف شوف، قال ان الله مولاي. ان الله مولاي وانا مولى المؤمنين، رسول الله، وانا اولى بهم من انفسهم. الله، كلام دقيق. ان الله مولاي وانا مولى المؤمنين. هذا الحكي تدري ايش كم فرد ملتمين على الرسول محمد؟ تدري ايش كم فرد؟ 100، تاريخ يذكر 110,000 فرد مسلم هم منجمعين على رسول الله. صلاة النبي. ايه، 110,000 مسلم منجمعين على رسول الله. رسول الله رفع ايد علي بن طالب، قال ان الله مولاي وانا مولى المؤمنين وانا اولى بهم من انفسهم. طب سيد محمد، بسألك سؤال بعد إذنك يعني. ايه. يعني هسه أنت طالع على التيك توك، شو رسالتك للناس؟ شو بتوصل الهدف تبعك إنه خلنا اكمل الحديث واقول لك شنو رسالتي. okay. ان الله مولاي وانا مولى المؤمنين وانا اولى بهم من انفسهم، فمن كنت، احفظها احفظها، فمن كنت مولاه فعلي مولاه، اللهم ربي والي من والاه، واخذل من خذله، وانصر من نصره، وعادي من عاداه. الله، اسالك بالله هذا الكلام نقتدي به لو ما نقتدي به؟ بنفس الساعه اجى عمر. وجا ابو بكر وجا عثمان وكل المسلمين. بخن بخن لك يا علي، كان عمر يقول الى علي بن ابي طالب: بخن بخن لك يا علي، بخن بخن لك يا علي، انك اصبحت ولي المسلمين، انك اصبحت مولاي ومولى المسلمين. الله، زين، شنو اللي تغير من بعد ما مات الرسول محمد؟ شو اللي تغير؟ ليش قلبوا على الرسول محمد؟ غرتهم الحياة الدنيا. رسالتي، نوصل للرسالة، أنت تعال. طيب. اسمع، تعال جولة، الله يسعدك يا اخي، انا حبيتك يا اخي. أنا كذلك حبيتك. أنا أتمنى ما أدخل جولة، بس أنت بعد شيء طيب طلبت مني. يعني عادي عادي، جولة هيك مش حرام. أقول لك شنو رسالتي؟ شنو رسالتك؟ عشان الناس تعرف كمان، مش بس لي. أنا صادقتك هسه، صادقتك. ايه. تدخل على حسابي وشوف شنو رسالتي، ادخل على حسابي وشوف رسالتي شنو. طب يعني مثلا احنا هينا بالجولة، بس احكي لي، يعني عادي. جولة، أنا أقول لك، إحنا هنا عبودة مع شديد الأسف إسلامنا، أنا هذا البرنامج ما لقيت به إلا التفرقة، واحد يفرق بالثاني وواحد يحكي على الثاني، مو صحيح؟ صحيح. اكو وفتنة. انتشار للفاحشه والعياذ بالله. صحيح. عبودة، انا وجودي بهذا البرنامج من جيت، اولا النهي عن المنكر والامر بالمعروف. نجي للرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم. صلى الله عليه وسلم. قال: من راى منكم منكر فليغير بيده. بسألك ان لم سؤال يا أخي. يستطع، شوف، ان لم يستطع في لسانه، ان لم يستطع في قلبه، وذلك اضعف الايمان. فيا عبوده يا حبيبي، هذا البرنامج مليء بالمنكر مع شديد الاسف، نحترف. والله جد جد. بسألك يا اخي سيد محمد يا اخي، بشوف ناس كثير بالعراق بيحكوا العباس وعلي انهم بيحلفوا هيك، هذا الاشي بتشوفه صح ولا غلط؟ احسنت، بارك الله بك. لما يحلفوا بالعباس مثلا او في الدين او في اي اشي، هذا الاشي صح ولا غلط؟ احسنت، بارك الله بك، انسان طيب. الله. احنا هسه هذا تتخذ منه يعني صح لو غلط او اثبات تريد انت اليوم اكو بدي صح اشوف انه في اشي صح، هذا الاشي انهم يحلفوا في اشي غير ربنا، مثلا يحكوا يا عباس او انت هسه شوف، اليوم هسه بالدليل القاطع، انت اليوم هسه من تقسم بالله جل جلاله. الله جل جلاله، اليوم هسه احنا اذا قسمنا بعنام الله سبحانه وتعالى جاب لنا هاي رحمه، رحمه ما منتبهين عليها الشيعه، ما منتبهين عليها، رحمه ما منتبهين عليها. تدري شلون؟ لان احنا اليوم من تقسم بالله سبحانه وتعالى، قسمك بالله لازم تعطي كفاره، مو صحيح؟ صحيح، اللي بيخلف في القسم او مثلا اشي، اكيد اللي بيحلف كذب. اي، اذا قسمت بغير لازم شنو؟ تعطي كفاره. لا، مش تعطي فإحنا الكفار. بس حرام الحلفان بغير الله، حرام حتى لو تحلف ايش ما. صدقه، مو تكفر، لا، تعطي صدقه على الحلفه، لازم انت تعطي، مو صحيح؟ صحيح. هسا لما يعني انت قصدك اللي بيحلف في ايه غير اشي، يعني عادي والعباس او علي او هيك؟ لا، انا احب اعطيك دليل من كتبك، احب اعطي الدليل من الكتب، يعني الكتب ما هو شوي. انت جاوبني هسه، بعدين يعطيني دليل. حرام لا، ولا حلال؟ لا، حلال. حلال. Okay، طب كان عمر بن الخطاب. كان عمر بن الخطاب، شوف، اذا اكو بعض الاخوه هسه كفرونا، قال ايش قالوا؟ قالوا شوف، يقول: من حلف بغير الله كفر. احسنت. صحيح. احسنت، بارك الله فيك. تقدر حبيبي، من توسل بغير الله كفر، مو هو صحيح هذا؟ يعني احنا اذا توسلنا بغير الله سبحانه وتعالى كفرنا، مو صحيح؟ صحيح. مو صحيح؟ اه. كان بحقبة عمر بن الخطاب، وياي تسمعني؟ اه، معك معك، انا معك، بس بشوف هالشغله. معك، انا سامع معك. اريدك تطب الكتبك، تطب الكتب. ايه، اسمع، طلع لي حديث هسه، تمام سيد؟ انا سمعتك، هسه لازم تسمعني عن أريد أوصل لك الحلفان انه والعباس او اشي، قبل ما تكمل حتى رأيك انه نضلنا هذه نكمل كتبكم. نقطة انا بنقطة. اي بابا، اريد اعطيك كان عمر بمن يستنجد. كان ياخذ بحقبته الزمنيه، كان ياخذ منه، ياخذ العباس، خوش، وياخذه يستسقي به، يقول له شوف، من باب فقال من قال عمر، قال: ما حاجتك؟ قال: اخرج معي لنستسقى الله بك يا عباس. شوف شوفوا. اسمع. كان ياخذ العباس يقول له خلنا نستسقي بيك الله سبحانه وتعالى، خلنا ندعي بيك واتضرع بيك لله سبحانه وتعالى. لا، ما بصير، هذا الاشي غلط. هو يعني عمر غلط؟ لا، مش عمر غلط، بحكي لك التصرف هذا غلط، لانه يمكن انت هاي معلومة غلط انت سمعها. لا، 1000% المعلومة راح اعطيك. طب وين هسه بزبط واحد يروح عند قبر ويستنجد بواحد لربنا؟ طب ما هاي ربنا موجود فوق، لازم نستنجد ربنا مباشر. لا لا، تروح راح اوديك وين تروح الكتبه. فقال العباس انا مسقى بالمسقى، وشوف هو العباس يقول له انا المسقى بالمسقى، وكان عمر يستنجد بي عند الله سبحانه وتعالى. تمشي لكتبك. سيد محمد، انا كتاب السواعق. انا قاعد بسمع فيك في الحكي سيد تدري ايش تسوي؟ اريدك تكتبه بس، اكتب انت كسني بس شوي، اريدك شوي تفتح عقلك وياي وانا صاحبك. ما هو انا فاتح عقلي معك. لا اخوتي العدة، انت طيب تروح تكتب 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 عمر كان يستنجد في الاستسقاء، وبس تكتب الجوجل بمن يستنجد عند الله سبحانه وتعالى. اذا ما طلع لك الحديث بكتبك من اكثر من 20 كتاب راوا هذا الحديث. سيد محمد انا هاي كان يتوسل، شوف عبوده كان يتوسل بالعباس عم الرسول محمد عند الله سبحانه وتعالى في سبيل ينزل المطر، وكان المطر ينزل. استغفر الله. سيد محمد، اي شلون انت واصلتكم الفكرة؟ شلون نستنجد؟ انت شلون نستنجد بالقبر؟ شلون؟ فهمني انت. هسه انا مثلا هسه اجي اليوم انا هسه للزيارة، انت اتمنى اكون اقرا دعاء التوسل، اقرا زيارة، اي زيارة، زيارة لأمة، زيارة امير المؤمنين، اي زيارة اقراها وشوف. احنا من تجي بها قيد شعره. خلنا اطلع لك احد الزيارات، خلنا نكون شيء بالشيء احسن. خلنا اطلع لك احد الزيارات، شوف احنا الزيارة هاي والله بيها ولو قيد شعره بيها اذيه للاسلام. اسمعوا الزيارة، خلنا نسمع الزيارة، انت ما تبيكم ما سامعينها. ستجي تزور امير المؤمنين، احنا هسه توجه للزيارة انا وياك ويا صاحب عبوده معك وياك. هسه كنا احنا زايرين اليوم، تزور هسه اي زيارة تروح من تستنجد اليوم؟ انت مش عبالكم نطلب حاجتنا منين؟ تطلبها من الضريح، مو صحيح؟ سيد محمد، انا اللي بفهمه، احنا اللي بنفهمه تمام، اللي بده يستنجد هاي ربنا موجود، ما يستنجد في اي بني ادم او اي حدا حتى من الصحابة، ما يستنجد غير بس في ربنا. هاي ربنا مباشر، ربنا بيسمع كل شيء، ما تجيب تستنجد مثلا مو تستنجد مثل ما انت حكيت، مو تستنجد ايه باي شيء تطلب او تستنجد او اي شيء ما بصير، خلص هاي ربنا موجود، ادعي ربنا وبس. انا بس اريدك تفتهمني واريدك انت طيب، انا شفتك اليوم انسان طيب، اريدك تفتهمني مش عليك رسول الله. تمام. وعلى شغله الحلفان كمان طلعت حرام، ما بصير انك تحلف هسه حرام. اسمع حرام، هذا بكتبك، هذا هاي تلفيقات. هسه اودي لك شو تريد اودي لك؟ لا مو تلفيقات، انا في حديث قدامي. كانت عائشة تحلف بغير اللازم. ما بصير هسه بحكي لك مثلا عمر كان يحلف، ما بصير، حرام، استغفر الله. بدك تحكي يعني عن تجيب حديث مثبت في الكتب. عمر بالكتب عندك. انا هسه خلنا انا وياك انا هسه بضريح امير المؤمنين. اسمعني، بدي اعطيك حديث تسمعني بعد اذنك سيد علي. عبوده لا، على مود ما ننسى عبوده. انا هسه اجيت المن؟ اجيت للقبر، قبر امير المؤمنين علي بن ابي طالب. تمام. انت وياي؟ وياك. جيت لقبر الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم، نجي لقبر الرسول محمد. تمام. شو اقول انا من اوصل للقبر؟ شنو اقول؟ شو بيحكي الواحد؟ اشهد ان لا، شوف، اشهد ان لا اله الا الله. تمام. وحده لا شريك له، واشهد انك رسوله وانك محمد ابن عبد المطلب. تشهد بمن؟ انت تشهد بمن؟ بالرسول محمد ورسالته، تشهد به. إيه. فهسه اليوم تتكلم كلام، هسه احنا الدارجة اسولف ما لها، نسولف لك اليوم هسه الزيارة، هسه تقول هذا السيد هسه مو كلها جوز، هسه يجون احنا الناس العامة. يا رسول الله اشهد انك انت الرسول، بلغت الرسالة، اللهم ربي بكرامة رسول الله عندك، اللهم ربي ايش تسولف ما لهن، اللهم ربي بحق رسول الله عندك، بكرامة رسول الله عندك، خلصني من النار. سيد محمد، خلصني من عذاب القبر، قربني اليك، قربني اليك. شفيعنا الوحيد ربنا معاك محمد يوم القيامة بس. عافية السبع. انا اذا اسولف بالدارجة مالتهن، بالناس العامة، العوام من اسولف لك هسه الزيارة، هسه عندنا هواي فيديوهات منتشرة الناس العوام، اسولف مال الناس البسطاء، انا امثالي خوش. من اجي هسه انا اجي ضريح الرسول محمد. تمام. من اقول له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله، هيك اقول. تمام. اللهم ربي، اسمع، اللهم ربي بكرامة رسول الله خلصني من عذاب النار، اللهم ربي بكرامة رسول الله قربني اليك، اللهم ربي بكرامة رسول الله اعيذني من الشيطان. هذا بشرك؟ بشرك؟ اعيذني من الشيطان؟ لا، الواحد إيه، خلصني. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انت ايه، خلصني بكرامه، ابعدنا عن الشيطان. هذا بشرك؟ بشرك عبوده؟ هسا ما بعرف، ما بقدر اجاوبك لاني مش لسه ما بعرف كثير في المعلومة. جاوبني بعقلك، لا تمشي الوادم. ما بجاوبك بعقلي، الدين لما بدي اجاوبك عن إشي لازم اسمع حديث انت بس واسمع تفهمني، انت ادلة، تعرف اشوف شنو معنى ادلة الشرك؟ وبجاوبك. اخواني، تعرفون شنو معنى الشرك انتم لو بس تجيبون وتذبون علينا؟ ايش؟ تعرف شنو معنى الشرك؟ الشرك بالله؟ لا. المشكلة ما لا، بس ما بعرف كثير في الدين حكيت. عبوده، عبوده. في ما اشياء منطقيه، في اشياء منطقيه. عبودة، انت بتحكي عبودة. اشياء سيد محمد، انت بتحكي اشياء ترى غلط، عرفت؟ شنو هي الغلط؟ غير هسه انا ما سولفت لك، سولفت لك مال العوام. هسا انا في معلقه في نقطة في مخي عن الحلفان بغير الله، خليني اجاوبك عنها عادي. انا مو قلت لك جبت لك حديث، انا غير قاعد يحلف عمر قاعد بدي يحلف. اجيب لك حديث. بدي اجيب له حديث. okay. ما على اسمع. انت كاتبي لك اشكال ذول هتلر مسقطين السقط. لا لا لا، لا، هاي احاديث مصدقه، يعني مثل ما انت حكيت ترى في اشياء انت حكيتها غلط، انت حكيت طلعت. انا بسمع لك وانت بتسمع لي، انا بدك تسمع لي هسه اذا بتحب يعني. تمام. يا طيب، الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان حالفا فليحلف بالله او ليصمت، وقال: لا تحلفوا بابائكم ولا بامهاتكم ولا بالانداد، تمام، ولا تحلفوا بالله الا وانتم صادقون، تمام. وقال صلى الله عليه وسلم: من حلف بشيء دون الله فقد اشرك. ان اخرجه الامام احمد باسناد صحيح عن عمر. شو بتقول عن الكلام هذا؟ ها، جاوبني. وانا من ترد على الصحيح اعطيك احاديث معيبه. والله ما حديث صحيح. ادري. يعني انا بقدر هسه مثلا اكذب، احكي لك مثلا كذا كذا، احكي لك هذا حديث صحيح، لا بس صحيح. صحيح. صحيح، كله. صحيح ولا لا؟ طيب، أنا كيف بتحكي لي انه عادي الحلفان بالعباس؟ الحديث هذا انت يعني انت هذا منعطيك احاديث من الصحيح كلها تصدقها؟ اه، لانه هذا حديث صحيح مصدق من اكثر من حدا، مش بس انه مكتوب عليه صحيح وبس، لا. هو عندك، هو مصدق عندك. هسه انا بنعطيك احاديث. الاحاديث اللي انطتني اياها مصدقه كاملة يعني؟ مو قلت لك انا شطيتك، مو طيتك، قلت لك ابحث وراي، قلت لك ابحث وراي، اذا ما تبحث لا تصدقني. هديك مش الكتب، هديك الكتب محرفة نصها، بتعرف؟ انت بس اسمع، انت طيب والله طيب، مو انت من رديتنا الباب، تدري وين رديتنا؟ رديتنا الباب. انا ما احب اخدش بيك والله، انت طيب عبوده واخوتي كلهم طيبين هنا. بنرد الباب. انا قاعد سيد علي، عرفت كيف؟ يعني طلع كيف انا معك. انت طيب، انت والله طيب. اسمع، انت تجي الحديث شوف حديث هنا ينقله صحيح وينقله حديث، يعني من السولف بي انا استعيب، انا ما احب اقلل من شان الرسول محمد صلى الله عليه واله وسلم. صلى الله عليه وسلم، اكيد لانه رسولنا. يعني تجي الكتاب الله، بسم الله الرحمن الرحيم، عبوده: افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون على، شوف، الى على شنو؟ شنو؟ اليوم هذا اللي يؤمن بآية ويترك آية، شو يصير بيه؟ أكيد هذا بكون غلطان، هذا شخص مشرك في الله اللي ما فدوى الحلقة. أيوه. فدوى الحلقة. من القرآن هذا الحكي وأشياء صح. والقرآن هسه القرآن هو أنا ذكرت لك شوية من الآية. تمام. هسه أنا أريد، لا، خلينا أكمل عبود. أريد أسولف بالعامة، أترك أنا شو اسمه، أريد أسولف بالعامة على مود توصل الفكرة للجميع. هذا.